لكم الى عجبكم la vidéo، ما تنسوش تبارطاجيو وديروا like واشتراك في القناه، واللي ما كيوصلوش الجديد يفعل الجرس، وشكرا لكم. بطيبيطات ديال القمح، القميحات. ما شهيتكم العزاز الغاليين. هذا بالقمح وفيه الذرة وفيه البلبوله، خلطته الزرع، درت كويس كويس كويس، ودرت الفينو ديال القمح نسيناتو فشفش. سيمنات ديالنا باش نديرو goûter، درنا شوية ديال الزبدة هكايا. نزيد واحدة اخرى هنايا. السيمنات ديالنا ها هما وجدوا، نديرو لهم عسيله. شوفوا كي كيجي مورق، هادي شوفوا كيجي رقيق ومورق. هانتوما هنا عندي الثومه غادي نشرمو بها هاد الخضيره. واو ما شاء الله، trop belle، جمعتي شعرك جاك زوين. Tu es trop belle ma chérie. المهم العشيوه ديالنا dressage، هانتوما كيما كتشوفوا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وعلى ال سيدنا ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم كبيدات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. شكرا كبيدات ديالي كاملين اللي كتسولوا عليا، والله العظيم لا زعما vraiment تنقول واه الناس بحال هكايا كيسولوا فيا، واختي رجاء توحشناك، اختي رجاء توحشناك. شكرا لكم، شكرا الناس اللي دخلوا معايا جداد، خلوا لي في التعاليق حنا جداد معاك، مرحبا بكم. والناس اللي قالت لي رجاء ما كيوصلناش الفيديوهات ديالك ولا ال live غير حيت كنعرفوك غديري مع تسعود، اما الفيديوهات ما كيوصلكمش. كنقول لكم حيدوا الاشتراك وعاودوا ديروا الاشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. واللي ما مشتركش في القناة الا كيعجبو المحتوى ديالي يشارك في القناة ولا بارطاجا، جزاه الله خير وشكرا لكم. نبداو العشيوه ديالنا على بركة الله. غندير معكم روتيني ديال العشاء ان شاء الله الرحمن الرحيم. نبداو على بركة الله، ما نطولش عليكم، وكنشكركم كاملين من القلب. وهاد العاشر، هاد الايام البيضاء ديال شعبان، الله يدخل علينا وعليكم الصحة والهنا، واللي في نيته شي حاجة الله يوفقه والله يناولها ليه. ونبداو العشيوه ديالنا باش ما نطولش عليكم. كما كتشوفوا هادو الخيوط حطيتهم حدايا باش ندير ال prise باش نشارجي. المهم غادي نبداو معكم العشيوه ديالنا. شوفوا راني ما كنحاولش حركتها، كنحط عليها la plaque سخونة، كنحط عليها الكوكوط سخونة ولا شي حاجة سخونة كنحرقها. انتم كما كتشوفوا. المهم على بركة الله التشيجه ديالي اللي غادي نفصلها، ما غاديش نخليها هكا كاينه، غادي نفصلها. غادي نشارك معكم déjà العطريه اللي غادي ندير فيها. هنا عندي curcuma الكوري، هنا عندي الكوري، هنا عندي الموطارد، هنا عندي curcuma اللي هو سكينجبي الزعفران، هنا عندي الملح، هنا عندي البزار، هنا عندي شوية ديال الكمون، هنا عندي راس الحانوت فيها شوية ديال البسيبيسه، وهنا عندي التحميره، وهنا عندي سكينجبير، وهنا عندي الهريسه ما قوتش منها، وهنا عندي سكينجبير عرق، هنا عندي سكينجبير عرق، وهنا عندي بصله صغيرة حمراء وبصله كبيرة نص ديال بصله بيضاء، وهنا عندي فليفله، وهنا عندي فليفله حمراء، فليفله خضراء، الحامض كما كتشوفوا. وهنا هادو هما اللي غادي يرافقوا الدجيجه ديالنا ان شاء الله، هادو هما الخضار اللي غادي ترافق الدجيجه ديالنا. بداو على بركة الله. هنا غادي ندير الحامض نعصرو في هذا باش يبقى اللون ديالو شادو، وهنا حتى هو غندير الحامض. دابا كتشوف اللاستيك ديال بنتي دايرة في يديا. غادي نفصلوا الدجيجه ان شاء الله على بركة الله. نغسلها ونعاود نغسلها من الداخل. وهنا غادي نحك هذاك السكينجبير، نحكو مزيان مع هاد. غادي نعصر هاد الليمونه ديالنا بالحامضه، نعصرها هنا. وهنا غادي نديرو ديك العطريه ديالنا كاملة، ها هي اللي قلت لكم كاملة المليحه. صدقوني هاد الدجاج هذا كيجي لذيذ بزاف. هادي la moutarde قويتش باش تاكل معنا دينيز والهريسه. وغنديرو الزيت البلدية، هي الزيت البلدية فقط، ها هي. نخلطو هادشي هكا مزيان، ندير واحد الجغيمه ديال الماء، جغيمه ديال الماء، بصله كارمه مجففة، و غسلتو ها هو. نطحنو التركيبات وغادي ندخلوه خوتي الفران مع هذيك البطاطا، نتوما غتشوفوا كيفاش. بهذا الكيرنو باش يدخل فيه الطياب ويدخل فيه حتى la sauce. ابي ماما صاوبت الاخرين وهنا معاكم. وهنا خديت شوية ديال القزبر مع النوس، غسلتو ونشفتو. كنخاف من هاد هذا. خوتي نسيت واحد الحاجة، هانتوما درتها معاكم ونسيت نسيت اخوتي شوية ديال الحامض اللي حكيته مع سكينجبير. انا غندير شوية هنايا هكا. ونسيت معاكم اخوتي شوية ديال المطيشه، هذا كيجي لذيذ، هانتوما كيجي لذيذ وتيحمق. غادي نزيد نشرملو حقاش نسيت هادشي، هانتوما اخوتي سمحوا لي. غادي نقطعوا هاد les pommes de terre بحال ديك المرة، غير هادي دابا ما غاديش تجي بوحدها، غيجي معاها الدجاج. هانتوما كما كتشوفوا. Oui ماما جيب لي الكوكوت. ومن بعد ما قطعتها كاملة غادي ندوز نقطع الفلفله دابا. الفلفله هانتوما خوتي بالطريقة الصحيحة، بلاتي بحال باش ما تمشيش ليكم ديك الفلفله كلها تمشي. حتى هي غتمشي مرافقة مع الدجاج. عرفتي هادي شحال ماضيه، داك النهار قطعت بها صبعي. شحال كتعجبني هاد الفلفله الحمراء، كتكون حلو وكتلق واحد مذاق بحال العسل، كتعسل المريقه. هانتوما كيما شفتوا ها هي غتمشي مرافقة لينا الدجاج. خليكم معنا. نديرو كما شفتوا ونديرو هذاك الربيع والثومه، زويته بلديه ومليحه فقط، حقاش هذاك la sauce هانتوما غتشوفوا. وشوية ديال الملحة، شوية ديال الملحة، هانتوما شفتوا، ونخلطوها مزيان هكا. هنايا غادي نخويو هاد الطاقة ديالنا بحال ديك المرة، غير هادي غادي يجي فيها المذاق ديال الدجاج. هانتوما شفتوا وغادي نديرو هاد الفلفله بحال هكا. هكا عشوائي، معرفتش واش تيبان لكم. تيبان هكا الفلفلات عشوائيين، تيجيو واعرين هاد الفلفلات. عندي رجلين، شفتوا عندي رجيلات، غادي ندير هنا، نحاول ندير هنايا على بركة الله. نتوما سرحوا هكا هي ديال اميها هنايا، ونزيدها على الخليط. نخويها هنايا هكا. الفران ما غادي نغطيوه لا بال sulfurisé لا بالالومنيوم لا والو، لان بغيتو يكون مشوي، غادي يجي مشوي. وهداك الشيء اللي غادي يقطر، غادي يقطع هذيك البطيطه غتجي sautée. هانتوما خليكم معايا، غادي ندخلو الفران درجه الحرارة 230 درجه، غادي نجهد عليه وغادي نديرو الوسط، ونبقى مرة مرة نهز شوية ديال la sauce ونسقي به ديك الخضيره باش تجي قاطره عليها كاملة. غادي نشعل الفران ديالي على درجه 230 درجه الحرارة. درت كثر، سمحوا لي. انا 230 مشعول من الفوق لتحت بالمروحه. ودابا غادي ندخل الدجاج ديالي يتحمر على هذا الشكل هذا، هانتوما كما شفتوا، ونخليه يطيب على خاطرو تقريبا واحد ساعة ونص، ساعة ونص على حسب. انا غادي ندير له ساعة ونص، وانتوما شوفوا ساعة. ولكن ما غاديش نخليه، مرة مرة نطلع ليه. ودابا غادي ندوزو باش نصيبو ديك الخضيره، نمسح هادي هكا، ندوزو باش نصيبو ديك الخضيره ديالنا كما شفتوا. عملت هاد خيزول تيكون صغيور، كيكون حلو ولذيذ دغيا كيطيب. غادي نقسمو غير بحال هكا، ما بانت لي شي وحده طويلة بحال هادي اللي نقدر نقسمها على جوج. التقطاع ديالي ونكمل معكم la vidéo. غادي نصفي هاد اللوبيا، نصفي هاد البروكولي حتى هو، غناخذ هاد البصيله، ناخذ غير الحمراء. وجبت هاد الطنجره العجيبة غادي نفرش فيها ديك البصيله اللي شلطت بحال هكا، نتوما كما كتشوفوا. غادي ندير زويته بلديه. وقيته هكا في القاع ديال الطنجره، وغادي نخلط هذوك الخضيره ديالي كاملة كما كتشوفوا بحال هكا. وداك البروكولي حتى هو غادي نسمهم بشوية ديال العطريه. هانتوما عندي هنايا هاد قزبر معدنوس، وعندي زويته غادي نزيدها بلديه، وغادي نزيد شوية ديال الحامض حيت هما déjà غسلتهم بالحامض. نزيد شوية ديال الحامض. هنا غادي ندير لهم ملحة، نخليها معايا. غادي ندير لهم شوية ديال بابريكا تحميره والكمون، والبزيره بزار. غادي نحاول نخلطو مزيان. اسمحوا لي، يد الفلاح نقية. نحاول نخلطو مزيان. الكوكوط العجيبة، شوفوا واش كيبان ولا لا. غادي نحاول نفرش خيزو هو الاول باش كيشد شوية الطياب. هي راه كتولي تخدم بال vapeur، غادي ندير ليها ال vapeur حيت فيها programme بخار. ولكن اللي ما تيبغيش ياكل لكم الوليدات الخضرة بهذه الطريقة ياكل. هانتوما خوتي ديك التويمه والربيع. هي الصفاره ديالها نصايبها. وهنا الحبيبات ديالي راني الماعن اللي كنوسخهم وكنغسلهم وكنمسحهم ونرجعهم بلاصتهم باش ما يخواش عليا الشقة، لان كيف كتقول واحد امي الله يرحمها جداتي، نقا علاش نقا ما كيخلي شقه. وهذه هي المرأة المغربية، دائما مرأة مغربية مكافحة ودائما تكون هازة دارها وحادقة تبارك الله وصلى على النبي عليها. المرأة المغربية فين ما مشات كتشرف المغاربة فين ما كانوا، تحية ليهم كاملين. وكيف ما عرفتوا راه دابا بقيت غير بوحدي، بنيته ديالي الكبيبره اللي كانت كتعاونني راها مشات تقرا بعيد. واليوم بالضبط راه كاينين المظاهرات دايرين اضرابات على ال transport، على المواصلات، لان باغيين يدوزوا la retraite على 65 عام، والفرنسيين ما بغاوش، باغيين يدوزوا على 60 عام، لان قالك ما يبقاش لينا الجهد باش نبقاو خدامين حتى نوصلوا 65 عام. ايوا ce qui fait مسكينه راه مشات عند صاحبتها اليوم، غتبرك معاها هاد السيمانة كاملة، لان ما كاينش لا train لا طوبيس لا مترو لا حتى شي حاجة. داكشي علاش ما مشيتش عندها انا، حيت كان عندي rendez-vous ما مشيتش، لان ما كاينش moyen transport، ولا مشيت غادي نوحل تما. وليداتي كيقراو، واخا ما كاينش transport كاينه المدرسة، كيمشيو على رجليهم، المدرسة ما بعيداتش بزاف، عندهم واحد نص ساعة. كنعطيهم فلوس باش يتغداو، لان اغلبية كي عندهم غير ساعة المكانة هاد السيمانة، ce qui fait ما يمكنش يجيب نص ساعة ويرجع نص ساعة، ما غياكلش نهائيا. غادي نعطيهم فلوس باش يتغداو على برا، ياخذوا الساندويشات، وهذه هي الدنيا، وحنا مسلكين مع الوقت وصافي. المهم حبيبات ديالي كما كتشوفوني راني كنغسل في المواعن، كنحيد عليا شي فين يجي شي الاخر. المهم وتكون دائما المرأة المغربية تنوع في الدويرة ديالها، ودائما دير الجديد، ودائما مريقة جديدة، ودائما تنوعات وخضار، باش ما يكونش داكشي ممل. باللي كتب الله مرة عديسة مرة دويزة، الله يجعلها ما ديرها طويجين فيه خضيرة كيجي تا هو زوين، تكون فيه شوية ديال الزويته بلدية وداكشي تيجي تا هو تيحمق. وهادشي اللي كاين، الله يقدرنا على فعل الخير. الله يقدرنا على فعل الخير، والدنيا فايته باش ما عطا الله بنادم غير مسلك وصافي. المهم حبيبه ديالي، ما تنسايش ملي تدخلي للكوزينه والثومه والبصله والربيع وداك الشيء، دخلي للدوش الا عندك الدوش، الا ما عندكش الدوش. هذه غير نصيحة مني، كنتمنىكم تقبلوها، باش ملي كيرجع داك الزوج اللي كيكون ضارب تماره هو في الخدمه، ربي كيكون عوينو يرجع يلقى واحد الزوجة اللي هي نظيفة ونقيه وفيها رائحة طيبه. ماشي عيب انك تضلي في كوزينه، ولكن ديري خريقه وصابون وتقادي حالتك، باش هو كيلقى الدويره ديالو فيها الدفء العائلي وفيها الدفء والجو، والوليدات تغديهم ولا تعشيهم بكري الا كانوا صغارين، باش ملي الاب يرجع من الخدمة يلقى واحد الجو رائع، زعما كاين فين يبرك حتى هوايا ويرتاح وما يبقاش من الخدمة للصداع الدراري. جلس انت، هدا انت، حاولي ما امكن الا كانوا عندك دراري صغيورين تعشيهم توكليهم قبل ما يجي هو من الخدمه. المهم انا راه ما عنديش دراري صغيورين، دينيس راه ما كتنعش ليا، الوليدات كيبغيو يتعشاو مع باهم. المهم انا دابا كنزرب ونجري ونجاري باش نحط العشاء، نقاد لنا قريب يجي، قرب يدخل، وغادي ندخل ندير واحد الدوش قبل ما يوصل ان شاء الله. الا كتاب لي الوقت وساليت، ما كتابش تنتعشاو ان شاء الله وندير لي واحد الدوش سخون. كاين اليوم البرد بزاف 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 بزاف، هانتوما كما كتشوفوا راني كنشقى وكنغسل وكنطرف باش يكون كل شيء على ما يرام، ما يتراكمش عليا داك الشيء. وخليكم معايا تتبع الفيديو، نتمنى لكم فرجه ممتعه. واو ما شاء الله، شوفوا ليا كلشي تحمر. نقلبو من هنا. ايوا تجيب fourchette، جبت معلقه. نشوفوا كي كتجي باش يخرج البخار. نتوما سمحوا لي، شوفوا كي كتجي طابت، كلشي طاب. لقيتها، واو سكلاده وكتشرب، ها وراه كتشرب activement. Non non، غيدفك دينيز، arrête دينيز. طالعه هذا الكرسي، يلا جفيت. شوف شوف شوف، trop belle، جمعتي شعرك جاك زوين، tu es trop belle ma chérie. المهم العشيوه ديالنا هي طابت، انا وجدت بيصلات، هذا ديال دينيز. غادي نحط حاجة وحده اخوتي، ان البروكولي طاب اكثر من القياس، ماشي اكثر من القياس mais طاب، كان عليا ما نديروش ديك الساعه. خليكم معايا. ما شاء الله السيوج ديالي اي سخون سخون سخون، ها هو. بسم الله على بركة الله. غادي ندوزو لل dressage، dressage ديال الدجاج. Oh là là، سخون. لا جيب لي كياكل غير الكيبه عبد الرحمن، بغيت نقول وجا كيحمق. ما شهيتكم اخوتي، ما شهيتكم، ما شهيتكم. صافي ديري pause. يا العنيق العنيق العنيق، ندير هنا فلفله. الفلفله بقات معلقه. لا هاني هانتوما كما كتشوفوا. هانتوما كيجي طبق متكامل وصحي، احسن من التختيخ والمراقي. هانتوما وكان هذه هو العشيوه ديالنا، هانتوما كما كتشوفوا عشيوه متكاملة، الخضيره يعني équilibré، repas gastronomique gastronomique. شفتوا هذه هي العشيوه ديالنا، كان عشاء متكامل. وسمحوا لي لا شهيتكم. فيه الخضره، كلشي اللي ما تيبغيش الخضرة غادي ياكلها بهذه الطريقه. وكنقول لكم سمحوا لي. ودابا الحبيبات ديالي، ما بقى لي نقول لكم غير تصبحوا على خير، وسمحوا لي لا شهيتكم. على حسب les vidéos ديالي، كل فيديو كيفاش داير. خيركم في داركم. والى عجبكم la vidéo، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو، علاش لا، باش تكبر هذه القناة اللي هي ديالي وديالكم. وهذه القناة، اللي دخل عندي جديد ما تعرفش، راه فيها الروتينات اليومية وفيها اللايفات ديال المعاونه. الناس اللي محتاجه المعاونة كيدخلوا معايا في ال live. المهم ما تنساوش les likes، les likes، وجمجموا لي هاد la vidéo هذا. شكرا لكم. راه باش كنصوروا فيديو ديال الطبخ ولا ديال الطياب راه تيتقسم ليا ظهري، وماشي غير انا، على الناس كاملين، لان باش تصوري توقفي في كوزينه نهار كامل كيستحق المشاهدة وال partage. شكرا لكم بزاف بزاف بزاف، كنموت عليكم. تصبحوا على خير، ليلة سعيده.